الله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد العالمين خاتم النبيين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر المعجلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. فيا إخوة الدين وأعزائي الطلبة، حياكم الله تعالى. نختلف اليوم بيوم عظيم بعنوان معراج النبي صلى الله عليه وسلم. نعرف كلنا كان المعراج ليلة 27 من شهر رجب المكرم، رجب المعظم، بمكة مكرمة بعد النبوة ب10 سنين و3 أشهر. وفي نفس اليوم دعا الله تعالى سبحانه حبيبه نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم إلى مملكته. ولا شك أن هذا اليوم يوم فرح والسرور لأمة محمد كلها. وفي هذا اليوم حصل نبي هذه الأمة المرحومة محمد صلى الله عليه وسلم على درجة عالية لم ينلها نبي ولا مرسل قبله ولا بعده. وفي هذا اليوم أسرى الله تعالى سبحانه بحبيبه نبيه خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم من مكة المكرمة إلى المسجد الأقصى، حيث أما الأنبياء والمرسلين كلهم يقال المعراج.